ناي، هاي ايش تسوين؟ شنو؟ واو، انطي بوسه للمتابعين، يلا كلهم love you. حبيبي. حبيبي. سوي لهم bye. bye. يلا تعال خلينا ننزل. ها؟ مشي نطلع بالسيارة. تحبين العطر؟ هذا شنو مال بيدك؟ شو اسمه؟ هنا باوعي لي هنا، شو اسمه؟ عتول. يعني هو باذنجان عادي، بس هيك مسويته ام جنة بطريقة مو عاديه. ما ادري، انا هاي البنية لازم اخطفها، لازم ابقيها عندي بالبيت. ومسويت لي هذا ال mashed potato ويا لحم مثروم ناعم، لا بطريقة عجيبه. عاشت ايدك يا روحي. وناي، هاي شنو، نساتل؟ لا، فيبات. فيب. ها، جانا خطار عزيز وطلب من عندنا فيبات. احنا مالنا بالفيب بصراحه، بالبيت ماكو، فقلت ماكو غير 808 اللي باليرموك، بصراحة كشخه ويونسون وحلوين، سوالفهم حلوه. شوفوا، عبالك شوكلت. عاشت ايدكم، thank you سيد. ونونو.